اليوم راح نتعلم كيف نكون مصورين محترفين. 5 نصايح ممكن نطبقها دائما وقت التصوير بحيث نطلع بصور خرافية. في الفيديوهات اللي طافت تكلمنا عن كيف تكون حلو في الصور أو تكون موديل ناجح، ولكن عمرنا ما تكلمنا عن التصوير وكيف تكون مصور محترف. الفرق بين المصور العادي والمصور المحترف ان المصور العادي لو اعطيته موبايلك او كاميرا وقلت له صورني راح يرفع الكاميرا يصورك يعطيك صورة عادية، اما المصور المحترف راح يرفع الكاميرا يدرس المكان، يشوف وين الإضاءة المناسبة، يقول لك تحرك شوي، يشوف الخلفية، يدرس الموضوع، يصورك صورة يعطيك اياها واو تشوفها وتنبهر. كيف تكون أنت مصور محترف وتطور من نفسك وتكون كل صورك خرافية؟ شوفوا الفيديو خلنا نتعلم. أول نصيحة وأهم عنصر في التصوير هو الإضاءة، وأساساً كلمة فوتوغرافي هي كلمة مصدرها يوناني وتعني الرسم بالضوء، لذلك الإضاءة هي أهم عنصر في التصوير ولازم نهتم فيه. الحين أنا أصور هذا الفيديو بإضاءة استديو، لذلك تشوفون شكلي أوكي والإضاءة حلوة وناعمة. خلونا نشوف لو كنت قاعد أصور بإضاءة الغرفة العادية كيف بيكون التصوير. اوكي، هذه هي الاضاءة العادية. لو كنت اصور بالاضاءة المحيطة تشوفون ان ما فيها اضاءة، ما فيها ظل، ما فيها ابعاد، صورة عادية ومملة. خلونا نشغل الاضاءات مرة ثانية. رجعنا شغلنا الاضاءات، شفتوا الفرق كبير. ما اقول لكم روحوا اشتروا اضاءات استديو او فلاشات مكلفة، ولكن اللي ابغى اقوله ان لازم تفهمون مصادر الاضاءة اللي حولكم وتستغلونها افضل استغلال. خذوا على سبيل المثال هذا الليت، رخيص جدا، سعره ما يتجاوز $5، تقدرون تحصلون مثله من اي محل كهربائي. اقدر اتحكم بقوة اضاءته، هذا الليفل او هذا او ابنده. خلوني اراويكم كيف ممكن استخدم هذه الاضاءة البسيطة والرخيصة بحيث اطور من جودة الصورة. خلوني اطفي الليتات مرة ثانية. طفينا كل الاضاءات والحين ما راح استخدم الا مصدر الاضاءة البسيط هذا. تخيلوا اني احط الليت من الاسفل. الاضاءة السفلية هي اسوأ انواع الاضاءة، ما يستخدمونها الا في افلام الرعب، ولكن لو كنت اريد اضاءة جميلة راح اخلي الليت من الامام بحيث يعطيني اضاءة ناعمة متوازية او متساوية على مستوى الوجه. ولكن لو كنت اريد اضاءة اجمل راح احرك الليت شوي الى الجانب بحيث يكون بزاوية 45 يعطيني منطقة ضوء ومنطقة ظل. بهذا الشكل راح ابين ثلاثي الابعاد اكثر في الصورة. ولو كنت ابى احلى اضاءة ممكنة راح ارفع الليت شوي بحيث يكون بزاوية 45 من زاوية معينة، فراح يكون في جانب اضاءة ومنطقة ظل فيها نوعا ما مثلث من الاضاءة. شفتوا هذا المثلث البسيط تحت العين؟ هذه الإضاءة هي أشهر إضاءة على مستوى العالم، اسمها ريمبرانت لايتنج، نسبة إلى الرسام الشهير القديم ريمبرانت. ودائما يستخدمون هذه الإضاءة في الأفلام السينمائية، بتشوفونها لو بديتوا تركزون على الإضاءة. تخيلوا مثلا أصور صورة بهذا الشكل، حلوة وسينمائية، ولا شو رأيكم؟ خلونا نشغل إضاءتنا القديمة. يمكن لاحظتوا أن الإضاءة كانت جميلة ولكن نوعا ما حادة على الوجه أو البشرة مقارنة بإضاءة الاستديو اللي قاعد استخدمها الحين. عشان تفادون هذه المشكلة بكل بساطة اشتروا قطعة قماش بيضاء أو شفافة ولفوها حول الليت اللي راح تستخدمونه. بهذا الشكل راح تكون الإضاءة أجمل وأنعم. في النهاية بعد مو لازم تشترون أساسا إضاءات مثل هذه، تقدرون تستغلون الإضاءة الطبيعية. ما في أحلى من إضاءة الشباك أو النافذة. إذا كنت راح تصور شخص خليه يتقرب من الشباك وصوره هناك، راح تشوف ان الإضاءة والصورة رهيبة. كذلك تقدر تطلع برا وتصور اوتدورز، تصور تستغل إضاءة الشمس، ولكن انا انصحك انك تنتقل الى منطقة مظللة وتصور فيها بحيث تكون الإضاءة انعم. او صور في اوقات الجولدن اورز وهي الاوقات الذهبية سواء الشروق او الغروب بحيث تكون إضاءة الشمس اخف وانعم على البشرة. صدقني جربوا هذه الاشياء وراح تطلعون بصور خرافية. النصيحة الثانية هي انك تتعلم فن تكوين الصورة او الكومبوزيشن. شو يعني تكوين الصورة؟ بكل بساطة هو فن توزيع العناصر الاساسية في الصورة. مثلا لو كنت راح اصور شخص، هل اخليه يوقف منتصف الصورة او اقول له يتحرك ويوقف على اليمين او على اليسار؟ العناصر الاساسية وين لازم يكون مكانهم في الصورة؟ اهم قاعدة في هذا الشيء هي rule of thirds او قاعدة الاثلاث. بكل بساطة هي انك تتخيل في خطين عموديين وخطين بالعرض، ونقاط التقاطع اللي بينهم هي أهم مناطق في الصورة. أي كاميرا، الحلو في الموضوع أن أي كاميرا أو أي موبايل فيه هذه الخاصية
وإذا أنت ما تقدر تتخيل هاي الخطوط الوهمية تقدر تطلعها على شاشة الكاميرا. مثلا لو كان عندك آيفون، تفتح الموبايل وتروح للسيتنجز ونختار برنامج الكاميرا، في خاصية اسمها جريد نفعلها، وبعدين أروح أفتح الكاميرا الأمامية. شوفوا مثلا لو راح أصور نفسي، أهم شيء لما تصور شخص هو عين الإنسان لأنها تنقل المشاعر، لذلك راح أخلي العين على أحد هذه النقاط الأربعة، فأنا بختار هذه النقطة وأصور نفسي. نصور بعد، يا سلام. بهذه الطريقة أكون طلعت بصورة جميلة وتكوينها ممتاز. طبعا قواعد التكوين أو الكومبوزيشن كثيرة جدا، ولكن أهمها هي قاعدة رول اوف ثيردز أو قاعدة الأثلاث اللي ذكرناها، فدائما حطوها في بالكم. لو كنت بتصور طبيعة أو لاندسكيبس أو أشخاص، بورتريتس، برودكتس، أي شيء راح تصوره، تأكد أن العنصر الأساسي في الصورة يكون على أحد هذه النقاط الأربعة مثل ما ذكرنا. وأذكر من قواعد التكوين المختلفة قاعدة اسمها فريمينج، وهي باختصار أنه يكون عندك فريم داخل الصورة غير فريم الصورة الخارجي. مثلا أني أصور شخص وهو داخل من خلال أحد الأبواب، فيكون فريم الباب هو الفريم اللي داخل الصورة غير الفريم الخارجي. أو مثال ثاني، مثلا أصور شخص واقف بين أشجار، فأغصان الشجر تكون عاملة فريم للشخص غير فريم الصورة نفسها. القواعد أو الأمثلة كثيرة، وأعطيكم قاعدة ثالثة وهي قاعدة المثلث أو رول اوف تراينجل، وهذه القاعدة يستخدمونها كثيرا في الرسمات القديمة أو حتى في السينما أو في صور المشاهير. بتلاحظون أن لو كان في 3 عناصر رئيسية في الصورة دائما يوزعونها على شكل مثلث، لأن يقولون عين المشاهد أو عين الإنسان دائما تحب تتنقل في الصورة على شكل مثلث بين العناصر المختلفة. فلو كان عندك 3 عناصر أو أكثر في الصورة، دائما احرص أن تكون مواقعهم موجودة على شكل مثلث، فهذا بيخلي صورتك أجمل وسهلة للمشاهد بأنه يشوفها ويتنقل بين عناصرها. النصيحة الثالثة بكل بساطة، ركز على الخلفية. لما تصور شخص تأكد، شوف الخلفية اللي وراه، تأكد انها مريحة للعين، بسيطة، جميلة، وما فيها عناصر مشتتة للنظر. مثلا لو كنت تصور حد وشفت وراه سلة مهملات الله يعزكم، روح حركها، طلعها برا فريم الصورة. لو ما كنت تقدر، صور صورة عادي، وبعدين بالفوتوشوب أو بأحد برامج تعديل الصور تقدر تخفي أو تزيل هذا العنصر المزعج وتخفيه من الصورة. يقولون إن كل ما كانت العناصر اللي في الصورة أقل راح تكون مريحة للعين وأجمل للمشاهد. أي عنصر ما يضيف لجمالية صورة من الأفضل أن نشيله أو نزيله منها. شرحت قبل على برنامج سناب سيد للموبايل كيف ممكن نخفي أي عنصر أو أي عيب من صورة بأداة الهيلينج. الفيديو موجود في قناتي، اللي ما شافه يقدر يروح ويشوفه. النصيحة الرابعة هي أن أي شيء بتصوره جرب تصوره بزوايا مختلفة. يقولون ان 99% من وقتنا احنا نشوف الاشياء بمستوى النظر الطبيعي، نتمشى ونشوف الاشياء حولنا، ولكن احنا مو متعودين مثلا ان نشوف الاشياء من زاوية سفلية من على الارض، او مثلا من زاوية مرتفعة انك تصعد على درج وتصور، او انك تنام على الارض وتصور شيء من تحت. هذه الزوايا نوعا ما غريبة والناس مو متعودة تشوف الاشياء منها. يقولون احيانا ان بينك وبين اجمل صورة ممكن تلتقطها مجرد خطوة واحدة بس. لو انك خطيت هذه الخطوة وجربت تتصور من هذيك الزاوية ممكن تطلع بصورة احلى. فنصيحتي المرة الثانية اللي راح تصور فيها، جرب تصور من زوايا مختلفة. النصيحة الخامسة والأخيرة هي لا تنسون تعدلون على صوركم قبل ما تنشرونها. كل الصور الحلوة اللي نشوفها اونلاين على السوشيال ميديا وعلى الانترنت هي بالتأكيد صور معدلة. انا اشوف ان احنا وصلنا عصر التكنولوجيا، عصر التعديل وبرامج التعديل المختلفة والمتنوعة، سواء على الموبايل او على اللابتوب، سواء برنامج الفوتوشوب او غيره. انا ما اشوف ان له داعي مصور يقول لي لا والله انا مصور محترف راح اصور الصورة ومباشرة راح اعرضها مثل ما هي بدون اي تعديل واكتب عليها الصورة من غير اي تعديل. ما اشوف ان هذا الشيء ايجابي، بالعكس مثل ما التصوير فن، أنا أشوف أن تعديل الصور فن بحد ذاته، ومن خلاله أقدر أنقل الصورة العادية أو حتى الصورة الجميلة لصورة أجمل وأفضل وصورة معبرة وأحلى، والمشاهد راح يستمتع بمشاهدتها. وصلنا لنهاية الفيديو اليوم، وأتمنى النصائح تكون عجبتكم. ولو حبيتوا المقطع وحسيتوا أن الفيديو مفيد، أتمنى لو تشاركونه مع أصدقائكم والناس اللي تحبونهم بحيث يطورون من تصويرهم الشخصي. وكذلك لدعم القناة أتمنى لو حبيت الفيديو تعطيني لايك
تشترك في القناة لو ما كنت مشترك، وتفعل زر الجرس بحيث يوصلك كل جديد. والحمد لله حاب أقول إن قربنا ندخل الشهر الفضيل رمضان، فكل عام وأنتم بخير مقدما، وإن شاء الله ترقبونا في رمضان. راح يكون في برنامج رمضاني فكرته مختلفة، شيء خفيف وبسيط، أتمنى إنه راح يعجبكم. عموما وصلنا ختام الحلقة اليوم. صدقوني لو طبقتوا هذه النصايح أنا متأكد إن صوركم راح تصير أحلى وراح تطلعون بصور خرافية. People take pictures of the happy moments in their lives. Someone looking through our photo album would conclude that we had led a joyous, leisurely existence, free of tragedy. No one ever takes a photograph of something they want to forget.